هذا رسول. يا هلا. شلونك حبيبي؟ حبيبي، شو اخبارك؟ زين ان شاء الله. والله مو شلونك فيصل، ما الله فيصل قلت له ما ادري كان مقاتل ويا الرسول. اني والله العظيم اني شايفك بس ناسي اسمك، شفتك تغني ويمكن ويا بارغ او فانا صار لهم يومين يقولوا لي، قلت ولا زغرا بي والله ما عرفته، بس قلت شلون اشوف حسابك على راسي ودورتك. والله احنا نتشرف. فيصل يا من وين؟ اني من العراق، من الموصل، ساكن اربيل. لهجتك يعني من الغربية غير؟ من ربيع شمر، يعني لذلك لهجتي تكون شوية. على راسي والله. شلونك؟ والله الحمد لله، شو اخبارك؟ بارك امورك. والله الحمد لله. ريان welcome. اهلين اهلين. هلا حنوش. السلام عليكم ورحمة الله. هلا حنوش. هلا. هلا welcome back فيصل. welcome. يعني اجمل جوكر بالتيك توك كله. زمان ما شفتك يا حبيبتي. ريان جوكر، ريان جوكر صح. عرفكم المبدع رسول حافظ. هلا يا رسول. من الاصوات الجميلة ما شاء الله. يا حبيبي يا حبيبي. يا اهلا وسهلا. هسه نريد جلسه حلوة، نريد نسمع. يلا بس خو ما تعبان رسول، بس لا فصل يم النت، فصل يم ريان. اي افصل يطلعونها، خلينا نلعب جولة. وين؟ ان شاء الله اذا نزلوني انا ما خسرت. انت بعد اكو VPN بالموضوع؟ لا بلا VPN. شو تسمعون؟ كيفك؟ ايش تقول للناس اذا سالوك عني؟ بالبداية خل اسولف لك سالفة. انا اقرا ريفي بس. حلو. هذا اللي يغني يمسد، انت اللي تغنيه؟ ما شاء الله. دي ما يلحقن بعد يمشن. الله. هسه شنو هم يمشن؟ اي قولها قولها قولها. يلا يلا يمك رسول. بالبتاع بس لحد الان بس يمشن. هن ما راح يوقفن. انطلق انطلق رسول انطلق. رسول تعرف تسوي لنا mute كنا؟ ايه سوي لنا mute حتى يصفى الصوت. عيش. حاب اتعلم العوداني. يمشى يا مان دي ما يلحقن بعد يمشى مان الدمع وبكيت مو يم زيمين يمشي. الله الله الله. يمشى عيش عيش. يمشان يمشان دي ما يلحقن بعد يمشان الدمع وبكيت مو يم زمن يمشي. انحلت وجدان باليومين. انحلت وجدان باليومين. الله. انحلت وجدان باليومين. يمشي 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 متر والدود شي لا يمر علي. الله. ويا يا ابوي يا يما والدلالة والدلالة أنا الحب وتعذب والدلالة انشلع وبلي. والدلالة والدلالة ما لهذا اليوم قيس. الدلالة والدلالة لا لهذا اليوم قيسك والدليل ترد وانت ولا نشاد بيه. الله يا رسول الله، الله صدق، الله صدق، الله. هذا اللي يطبب الكلمات لمخك، هذا اللي يشرح لك، هذا اللي يغني لك بذمه وضمير، هذا اللي يغني لك من قلبك. عرفت ايش تقصد اني ذيك الساعه؟ يغير صوته؟ تلاقينا بعزا والناس يبكون. الله تلاقينا بعزا والناس يبكون، وبحجة المات شقد بتشينا. الله الله فشل ما نحكي بس معاته بعيون، وحكال على الزمان شعمل بينا بي. حكال على الزمان شعمل بينا. يا قل شلونك وقلت له مو زين، ودنق واحنا بس نفرك بدينا. يا اخ رغم ما يقرب ان الميت هواي، وحتى الواقفة فطنت علينا. الله آخ نقعنا الملابس من الدموع، وملشنا الشعر باثنين دينا. وحش وحش والله، وحش. الله الله العظيم فنان. الله الله الله. هذا اللي فهمك الكلمة، هذا اللي يغني لك من قلبه، هذا اللي والله العظيم هو هذا، هو هذا. شنو انت وين كنت مخفي؟ وين؟ انا والله ما ادري وين. قلت والله العراق غير بمواهب. اقسم بالله امنيتك شنو؟ تشيلون دول بالتيك توك كلهم، بس تخلين جمهورهم. تشيل هذا، تخلي جيب هذا هيك. لا تضحكون على الدول مالتي اللايلون. ايش نضحك احنا؟ على اساس احنا نشرب كلها. شكرا. ضفتك رسول. يا عيوني اخويا ضفتك، تسلم عيونك. كنا ضفناك رسول، كنا ضفناك. لا محتواي الجديد. لا راح تسحبين علينا محتواي الجديد. لا اشياء، لا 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 خاينه، لا لا رسول راح تكون ريان حاجي. انا ما اي ريان رسول راح تسوي دويتات. اي ضفتك. بدليله بدليله بدليله. الله اظن الله بقذلتك بدليله يا خلي وقلبي يمك والدليله الدليله اذا قيس على ربعه بدليله، اذا قيس على ربعه يا بدليله ابديك على اخويا والدي. الله الله الله. رسول ريتي حجاز. ها حجازي، ريت حجاز، بس يقولون يغير صوته. شلون تقلد من؟ شلون؟ ها احس كريم منصور، ما ادري ليش، ما ادري احس كريم منصور. طشر ربك، روح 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 رسول، عيش عيش عيش. يا اني. اللي عندي بالله ضيفوه، بالله ضيفوه. guys اللي رسول. موجودين اللي يمي. عندي رسول كلكم حاط ضيفوا حسابه، كلكم محتواي ضيفوه. جديد نضيفه كل احنا. خلونا نسمع حجائز شوية بربكم. انتم جاي تخجلون ترى يعني. ليش رسول؟ انت مو بس تستاهل، انت صدق موهبة والله العظيم. والله اني افرح من اشوف احنا ليش هيك اشياء نجاملك؟ بالبرنامج. احنا نجامل بالعكس عليما. على قولة حنوش جانا محتوى جديد. والله العظيم محتوى جديد. يا الله يا محمد يا علي. اذا ما شاركك بي انا مو فيصل، اذا ما شاركك بي. بس ما متفاعل يعني، بس مجرد انشر مقطع واطلع. والله حتى ما احلى من أعرف يعني يجي، مو قوي. احلى من يجي للتيك توك انت. ادور وحلك يا حبيبي. سوي لنا كتم رسول، سوي لنا كتم. راح اقرا لكم حجاز عراقي وادخل حجاز تركي. تمام. حجاز تركي يبو. عمي عوف الصدى، هذا ما يحتاج صدى اصلا. ما يحتاج صدى. يما يا يما يا يما يا يما يا يما يا ايوه. أنوح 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 ويا الصبر وانشت اليماي يماي ويهز قلبي قلبي البحة، البحة. قلبي. البحة ما شاء الله. يهز قلبي أكثر أكثر. الله الله. يا هي. يهز قلبي قلب 12 يا الشباب يما يما الحنينة الحنينة انتي يا بعد الروح الروح. الحنينة الحنينة يا الحنين انتي بعد. بعد الروح يماي يماي، قبل الفراق وافتني المني. نمشي ويلدا نمشي ويلدار دخايا، نمشي ويلدار دخايا. نمشي ويلدار دخان، ما حد يعرف ايش بينا. خيب ضعنا ضعنا ولا يصح واحد يدلينا على سامينا. الله أكبر عليك، الله أكبر عليك. متوازين جاي تسمعين، انت جاي تسمعين، جاي تسمعين. متوازين نتوزن سما البيبان، حتى الغربة ظلت ما تلفينا. ضاقت ضاقت يا كبير الغيم، ضاقت يا كبير الغيم، هضيمة هضيمة يمشط العاقوم يم مراية العنبار. ملينا ملينا يا ذاك الفوق ملينا، شوف التعب شمسوي ملامحنا، واحدنا مسيت رماد بخزرة هواي الطشار. الله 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 الله. رسول تسمعني؟ ما شاء الله. منو؟ رسول. ها حنوش. حنوش؟ ايه حنوش حنوش. اكو اغنية لكاظم مدلل اسمها جيت اسألك يا دار عن قرة العين. يا دار ما حافظها، ما حافظ منها ولا زين. شيبوانه شنو قصتها؟ على يا مقام؟ شيبوانه هاي الطور خاص بيه، يعني لحن خاص بيه. والله احنا ما نريد نستنزف اليوم، بس اقول لك ما حافظ منها ولا بيت مال جيت اسالك يا دار عن قرة العين. لا والله ما حافظها، وما اقرا يعني بسته سريعة وكذا، الا واحد عازف. العود ما متمكن بيه بالبسته يعني صراحة. ايوه. وشنو هاي شبوانه؟ هسه شوية اعطينا فكه خلينا نرتاح. شنو هسه تحكي؟ okay هسه تحكي لنا عليك، ايش صار لك بال social media؟ ايش قد عمرك؟ من وين؟ بالضبط. اني من واسط، من النعمانيه. والنعم طبعا النعمانيه ما سامعين بيها، بس واسط شيء اكيد سامعين بيها. اكيد أيه. اكيد اكيد ونعم من اهل واسط كلهم. العراق يعني كوت. اكيد. والنعم والنعم. الف نعم. بعد اسم رسول حافظ. ايش قد عمرك عمرك؟ ايش كثر؟ رياحي مواليد 97. والنعم 97. 28 قد صار سنة. لك بالبرنامج؟ ها؟ قد صار لك بالبرنامج؟ برنامج من زمان. لا هواي عندي مقاطع طالعه، انا قبل ما اسوي البرنامج عندي مقاطع هواي طالعه، رسائل شوككم. انت ما تبث ولا ما هواي، صح؟ تابعين. اكو ابو ديه ال بس لا، الشاعر مو ابو ديه، قاطع المياحي. رسائل شوككم متعطلت بالسطر، واسمك شبيه الوشم ما ينمسح بالمطر. الله. يا اللي حملتني ذنب، ذنب اللي يغني بصفر، انت الجواز الذي حارمني من السفر. بس كان الله. هذا الدكتور مو هيك، لا نظاره ولا هيك شعري. قاعد باقسام قدام جامعه واسط. ابو اكرم السراي، كرم السراي تعرفه؟ كرم السراي اعرفه، ابو زنيبه. اي هاي الابوذيه مالته اللي تقول ضعت ما عاد وجدك بعد كبره. لا مو الكامل النوفلي صديقي اخوي. ضعت ما يعني عاد وجدك. ضعت ما عاد وجدك بعد كأبرة بحر وعليك نار الشوق. كبره. تعالوا وشوف اصغر جرح ايش كبر. كبر قاع الله ست نوبات بيه. الله. هذا الكامل، هذن الابيات الاكثر شيء اقراهن وطالعات هن للشاعر كامل النوفلي صديقي واخوي من العماره. والله والنعم. اللي عندي كرم بالله ترى السراي، 3000 شخص كرم بال live السراي. كلكم ضيفوه، كلكم ضيفوا حسابه بالله عليكم. والله والنعم. لا تقصرون والله وياه بالله والنعم. عليكم، لا تقصرون وياه. يعني رسول تبارك الله، تبارك الله عليك. والله ما شاء الله يجنن. يعني انت مثقف فنيا، مثقف شعريا، يعني وين ما كنت تفتح بثوث من زمان؟ مو احنا عائله يعني فنيه، عائلتنا كلها. هذا ما مو شاء صوت الله. شاعر. ما شاء الله تبارك الله. يعني منو ببيتكم شاعر فنان؟ تعال احكي لنا. يلا يا حنوش. قاعدة ناخذه بالحكي، احكي لنا عن حسيت. عائلتك، منو بيكم شاعر، منو بيكم فنان، قول سولف. ما عندي عائله، أنا ما عندي عائله. آخ يا ربي. أقول لك أنت ما كنت تفتح بثوث. لا بس أول. يعني خوالي يعني. الله يحفظكم يا رب. خوالي والدي كان يعني توفى الله يرحمه، والدي متوفى. الله يرحمه ويغفر له يا رب. أنت يوميا أي ساعة تفتح بث؟ يعني لا تقول لي على الصدفة يومياً. ترى تجلطني. بالولد ما افتح live، انا يمكن صار لي اسبوع مستمر شويه تيو سوى لي واهس بال live، ما يعني ما افتح. لا انت دلوقتي مجبور انك تفتح بث. هسه صار عندك جمهور غصبا عنك تفتح لهم رسول. طبعاً. مجبور، واحنا من جماهيرك انا من هسه. زمان يطالبوني بال live، بس انا كنت انشر لهم يعني مقاطع يعني في دقيقتين لا. ثلاثه. لا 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 مو لا بال live يعني يكون كل شيء حلو، انت تكون تشوف ردة فعلهم هيك live قبل مباشر. بالضبط. يعني هيك فهمت، وهم يشوفونك مباشر يعرفون عنك، يسالونك، يسولفون وياك، يضحكون صراحة وياك. يعني صراحة كلش مقصر وياهم صراحة. لا والله. وانقطع فترات وارجع، انا انقطع ب3 اشهر 4 اشهر وارجع. لا لا لا، من اليوم رايح مو مسموح تنقطع والله. الله كريم، نقول بس هذا روتين. اقول لك الله كريم شنو بس يا الله روتين. لا اريد شيبوانه هسه ويغير صوته حنوش، ليه هسه ما عرفنا سر تغيير الصوت وين؟ اصبر تشوف الطامه الكبرى يقول لك لا خليني يفكر انه يستمر. هاي شنو؟ يستمر. حنوش انت شنو متابعتني من زمان؟ شو احس يعني متلهفه عليه. شلون غير محتواي. شنو محتواي؟ شلون ما فهمت. يعني نسوي انا وياك دويتوهات تكسر الدنيا. بالضبط، هي تقول شعر وانت تغني. بالضبط. اي حلو. والله. هذا صايرين. يعني لو سمحت، لو طلب اخوي بس خدمتك، انا بخدمتك والله. الله يسعدك، عيني ونظر عيني، خادم ربك. لا عيونك، عيوني لك. اي والله يا انسان. ها يمك شبوان، انت اللي ما عندك كلهم قاعدين يكتبون. شوي ارتاح ارتاح، تعبان وعلي. ارتاح ارتاح، خذ راحتك. صار لي تقريبا 4 ايام 4 ايام مستمر يعني بال live، كنت ما ابد ما اسوي live، يعني يجوز بالشهر مره مرتين. انت يعني ملتزم بحياتك، مثلا عندك عمل، عندك دراسه؟ لا دراسه مخلص، بس هسه يعني افكر اريد اقدم فنون جميله. ملتزم بشغل؟ انت الفنون الجميلة نفسها. يعني انت ملتزم بشغل بالواقع، صح؟ تعال قل لي هسه هذا شلون قنعه؟ خليهم يفنشونه من العمل ويجي يشتغل ويانا. لك راتب شهري مني ومن حنوش. ايش رايك تقبل؟ حبيبي. لا، بدون راتب، بدون راتب أجيال. خادم ربك رسول والله، جديات اقسم بالله. يعني شوفوا، اقول لك احنا ما نطلع قستات ويا عالم هواي، يعني احنا متداورين، فيصل، انا، كم شاعر ويانا، كم فنان، نتداور القستات بيناتنا. وريان الجوكر. ريان جوكر ال guest. ريان ساكته، ما اعرف شنو موضوعها. حبيبي، والله العظيم احنا هم جاي نسال نفسنا هذا السؤال. احنا نجيبها ويانا وما تحكي، بس احنا جوكر. متونسين. جوكر. ما ادري ليش. يعني يعني خلينا نشوف شنو انت فيلم شنو؟ تقول شنو؟ والله اذا لا الله لا ما ايه بتعرفوا، ما لا شعر. بتعرفوا يمكن. لا، انا محتواي اشعار يا سوريا. شو؟ لا، من لبنان. من سوريا. لبنان، من لبنان. لبنان. لبنان، في نفس اللهجه، على راسي والله. اهلا فيك. بس لبنان بيها تيك توك، سوريا ما بيها. والله. ايه. والله انا رحت. سوريا عندهم ما بيها محظور تيك. خطيه. اي ما بيها، بس لبنان ما اعرف هم ما بيها. هسه انت بلبنان لو وين؟ يمشي. ها، حلو، على راسي، اتشرف بيك. يا مرحبا. اخي رسول، ايش سويت بينا؟ رسول، انت مثل عمر هادي. انا برايي انزل جيب لكم محمد. لا، ليش؟ وين محمد؟ وما ضجت من عندنا. لا والله، ما بس راح أنا قلت تنزلين، إذا وين كان محمد عايفتنا؟ محلي احسن. وين لا وين لا، رايحة السالفة بيك عايفتنا؟ الخير والبركه، لا لا. وين رايحة انا عايفتنا؟ حسكر واجي اسهر عندكم اذا انت اجا محمد. بدك تسكري، بدك ايه، كرمال والله سكر. والله مش مقبولة منك هيدي يا ريان. ليش؟ مش مقبولة منك تخليني، والله تعودت عليك والله العظيم. لبنان خلاص. اي والله. يا جماعه، ملاحظين اليوم حنوش مشاعرها طافره، ما ادري شكو. إيش فيك؟ اليوم غير عن طبيعتها، خارجه عن اطار الشخصية اليوميا، ما ادري جاي يصير وياها. ايش بيك انت تجيب مش بيك؟ قبل شوي كنا مع بعض، ما كان إحنا هيك. طول هلا اليوم هلا مع عرفت شو بعض. عمل فيها؟ يعني طول اليوم مع دقائق بعض. وجهكم دقائق. خذ راحتك قلبي. طول اليوم انا وريان مع بعض، جاي تقول لي شلون؟ اخوان، نوشوني العود مال الرسول، نوشوني العود، نوشوني العود. لا لا، انت حنوش رسول. نوشوني العود. شلون؟ سحرك بصوته. ما شاء الله تبارك الله. عن جد. يعني صوتك هو. انا ذيك الساعة كنا نحكي، قلت لهم اني عن نفسي، اني عوفوني عوفوني اني، بس اني اريد اللي يسمعني صوته، اريد اللي يغني من قلبه، اريد اللي يفهمك الكلمه، اريد اللي يعيشك معاني الاغنيه، يعيشك بيهن، من يغني قدامك معاني الاغنيه، انت يعيشك بيهن، سواء انت مريت بيهن او ما مريت. هي مثقف هاي. فنيا رسول. اي، ما شاء مثقف الله. فنياً. ما شاء الله، اداء وصوت يعني والله شلون عظيم. واحساس وبحه حلوة والاداء عنده، الاداء ما شاء الله تبارك الله. لا لا لا، تبارك خليني الله. اصمت انا، ايه، تما ارجع اعلق. يلا. حاقفل لان ما عادش قادره، يلا استاذ. يلا حبيبتي. هلا. موفقة. هلا. عمري، الله وياك. هلا يمشان. وينه بارق؟ وينه بارق؟ ماكو. شو برد؟ محمد نويران ماكو. وينه بارق؟ قولوا له بارق يريد. حنوش من وين حنوش؟ اخويا من البصرة. ها، قلت لي من البصرة لو لا ما ننسى، عندي نسيان مو طبيعي. لا لا والله، ما قلت لك من البصرة، انا من البصرة بس ما عايشة. ما عاد قلت لي. لا لا، ما على عايشة. راسي. ها، لعد وين عايشه؟ عايشة بالاردن. ما بالاردن، على راسي. عيني ونظر نعمة. عيني نعمة، لا الحمد لله. يا عيوني. اوقف، خله خابر، اوقف. هذا خله خابر بارق. ناس كلهن نخذين. الله يخلي لك عيونك رسول، الله يحفظك ربي. بدي اروح لك يا طيبه. لا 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 لا، بارق شلونك؟ ما بارك، الحين ما تسمعني؟ ماكو رابع. سمعك سمعك. ها قلبي، شلونك؟ شنو الاخبار عيوني؟ والله الحمد لله، تمام. اروح لك. حياة تجي هنا رسول وحنوش وياي. رسول وحنوش وياي يسمعونك على ال live هسه. والله انا صاعد قاعد العب، قاعد اجمع قفازات وقاعد اكل. لا عاد خلصت يعني. ايوه يعني وضعيتي مزرية. سلمنا سلمنا. هلا هلا بارك. حبيبي حبيبي. Comment، سمعتوا؟ سمعتوا؟ ما مكتوب له. سمعتوا؟ يمشان يمشان ايديه ما يلحقن بعد يمشان دمع وبجيت مو يمزين. Welcome هايدي. مرحبا. يا هلا. هلا هاي، انت امس جاي تسوين اكل؟ جعت، سويت شاي وجبن. لا هايدي ما تفيدينا عجل. ليش؟ قست موسيقى وغناء، قلنا اذا قاعدة هسه تسمعين وتونسين بس مشتغله. ايه روحوا قلبي تونسوا وارجعوا. تمام يلا شوي واجيك. براحتكم. يلا نزلي من يمك. يلا بالعافية مقدما.